السلام عليكم. اليوم غنشوفوا الصفحة 162 ايفالياسيون اي ريميدياسيون. هذا الأسبوع التقويم والدعم. غنشوفوا اليوم ليكسيك. الوحدة هي سيكوريتي روتيير اي كود دو لا روت، السلامة الطرقية وقانون السير. الأسبوع 25 الوحدة الخامسة. نشوفوا اكتيفيتي ديفالياسيون، أنشطة التقويم. جو ميفالو. نشوفوا شنو المطلوب منا. السؤال الأول قال كومبليت شاك مو، كمل كل كلمة avec le préfixe ou le suffixe qui convient. كنقولوا préfixe هو الحروف اللي كتكون زايده قبل لو راديكال وكتغير المعنى ديال الكلمه. لو سيفيكس هو الحروف اللي كتكون زايده من بعد لو راديكال وغالبا كتكون في نفس عائله ديال المعنى ديال الكلمه. هنا غو، اج، مون، ام، دي، سور، سيون. هنا نديرو واحد التجربه حنا وياكم. غو شنو كتكون؟ واش كتكون بريفيكس ولا سيفيكس؟ كتكون بريفيكس لان ديما كتجي في الاول. اج سيفيكس كتجي في الاخر. مون سيفيكس كتجي في الاخر. ام بحال امبوسيبل كتجي في الاول بريفيكس. دي كتكون في الاول مثلا ديمونتي كتكون بريفيكس. سور مثلا سورمونتي كتكون بريفيكس ايضا. هذه سيون بحال ديكلاراسيون كتكون في الاخر يعني سيفيكس. هنا مادام عندنا لو شوفور ديمار وقبل ديمار كاينه شي حاجه، اذا كاينه بريفيكس. اذا شنو غيصلح لها هنا في هاد البريفيكس اللي كاينه؟ شنو غيصلح لها؟ كيصلح لها هاد غو ديمار. غو ديمار واضحه. قالك الشيفور عاود ديمارا طوبيس لو بوس كار ال في تري فروا، حيت الحال بارد ولا سخن هاد الطوبيس يعني ولا ديمارا من جديد. هنا قالك لي بوا لوغ. بوا لوغ شكون هو البوا لوغ؟ هو الكاميونات الكبار كنسميوهم لي بوا لور لان عندهم الوزن الثقيل، نقولوا الاوزان الثقيله يعني كنقصدوا بهم الكاميونات دوك الرمايك والكاميونات الكبار. افونس ديفيسيل بطريقه ثقيله. شنو غنزيدوا في هاد ديفيسيل؟ ديفيسيل مون كيزيدوا بتثاقل. ديفيسيل مون واضح. قالك هاد الكاميونات كيتمشاو بشويه ثقال كار اليا دي كوت لان عندهم الجناب. هنا الي من هادوك يعني بوسيبل. شنو غنزيدو لها من قبل؟ غنزيدو لها بريفيكس. شنو البريفيكس اللي كيمشي مع بوسيبل؟ هي امبوسيبل. الي امبوسيبل. الي امبوسيبل. الي امبوسيبل دو سيركولي، انه مستحيل انك تسوق يعني تسوق الطوموبيل اكوز دان امبوتياج ديال الزحام كنسميوه لامبوتياج. مستحيل تسوق الطوموبيل يعني راه كلشي مبلوكي، الطوموبيلات كاملين واقفين، ربما كتكون شي كسيده لقدام ولا هذيك كيوقفوا الطوموبيلات كيتحصروا كيتزيروا. اذا الى امبوسيبل مستحيل انك تزيد تقدم بالطوموبيل سيركيلي اكوز دان امبوتياج بسبب الزحام. اذا هنا امبوسيبل نزلنا بريفيكس ونزلنا سيفيكس. قال لك il ne faut pas شنو شارجي. شنو نزيدو لها؟ لو كار. شارجي لو كار كار لو نومبر دو بلاص إليميتي لان عدد ديال البلايص محدود ما خصكش تتجاوزو. اش كنسميو ديك التجاوز ديال العدد ديال البلايص؟ هو سور شارج. سور شارج يعني حموله زائده. سور شارج ممكن تكون في البشر، مثلا كار كيهز مثلا عنده 60 بلاصه 60 كرسي وكتلقاه هو هاز 80، هذيك كتسمى سور شارج. مثلا الطوموبيل عندها 5 ديال البلايص اللي اسيوري هو كيزيد كيهز معاه 7 البلايص. مثلا سور شارج ما كايناش غير في البشر، كاينه حتى في الحموله. مثلا كاميو كيهز عنده واحد الطوناج حتى كتزيد له فوق الطوناج ديالو، هذا كامل كيشكلوا ان ريسك، كيشكلوا خطر عليك وعلى الاخرين، على مستعملي الطريق لي زوزاجي دو لا روت. هنا نشوفوا رقم او يعني لا فراز او. رولي لونت. شنو لونت؟ شنو نقولوا؟ لونتمون يعني تمشى بالطوموبيل ولا بالموطور هذاك بشويه. لونتمون بشويه. كار لا سيركولا شنو نقولوا؟ لان حركه المرور كتسميوها لا سيركولاسيون. لا سيركولاسيون. سيركولاسيون مالها اي انتونس. انتونس شنو هي؟ مكثفه. كتسمع حتى دونس. دونس كتعني كثيفه، انتونس مكثف. بجوج كيعنيو نفس المعنى. نكتبها لكم باش تبقاو عاقلين عليهم بجوج. كاينه دونس
كاينه intense dense كثيفه intense مكثفه نفس المعنى بجوج. ce sont des synonymes هادو مترادفات بجوج بهم. نشوفوا السؤال الثاني المره. السؤال الثاني شوف شنو مطلوب منه نفس السؤال الثاني. السؤال الثاني سيدي كيقول لك ريكري اعيد كتابه شاك فراز كل جمله اون رومبلاسون بتعويض لو مو سولينيي هاد الكلمه المسطرين عليها بحال هادي وهادي اللي تحتهم بار سون سينونيم بالمرادف ديالو. هاد الكلمه اللي مسطرين عليها نعوضوها بالمرادف ديالها. Bien que l'oncle de Salim a une belle voiture. خال ولا عم سليم عنده طوموبيله زوينه. اذا شنو اللي صالح هنايا؟ هنا عندنا انتردي ممنوع، انديسبونسابل ضروري، جولي زوينه، لو تراجي هو داك خط السير. مثلا التراجي مثلا بغيت نمشي مثلا لكازا، ندوز على قنيطره، ندوز على الرباط، عاد كنوصل لكازا، يعني لو تراجي يعني خط السير كيتسمى لو تراجي. ندوزو هنا الجمل. قلنا عم سليم عنده طوموبيل زوينه، موراها ils ont perdu beaucoup de temps، راهم ضيعوا بزاف ديال الوقت، car ils ont choisi لانهم اختاروا الطريق ولا خط السير اللي طويل بزاف، لو بلو لون. ضيعوا الوقت لانهم اختاروا الطريق الطويله. هنا يعني نبدلوا هاد ليتينيرير بشي حاجه اللي كتشبه لها، يعني نفس المعنى. هنا elle est défendu de doubler en troisième position. كاين انه ممنوع انك تدوبل تتجاوز في troisième position. اش كتعني troisième position؟ يعني مثلا كتكون طوموبيله وحده كتجاوزها، يعني راه شاده دوزيام بوزيسيون، انت كتجي حتى انت الثالث كتجاوزوا بجوج فوق واحد، بحال جوج طوموبيلات كيتجاوزوا وحده، هذيك هي troisième position. يعني سبورتي تجاوز هذا عاد تكمل، انه ممنوع انك تدوبل في troisième position. هنا لا فراز دي اش كيقول لك؟ il est nécessaire de porter un casque quand on roule à moto. انه ضروري انك تلبس كاسك من كتمشى على الموتور. اذا دابا نبداو نخرجوا. نبداو بالجمله الاولى. ها الكلمات اللي عندنا. الجمله الاولى لونكل دو سليم ا اون بيل فواتور. شنو نعرضوها بيل شعتوا لي جولي، ها هي جولي كاينه تما جولي. وغتكملوا الجمله كما هي. يقول لونكل دو سليم ا اون جولي فواتور. ندوزو اللي تحتها. قال لك ils ont perdu beaucoup de temps، ضيعوا الوقت بزاف، car ils ont choisi l'itinéraire، اختاروا الطريق اللي طويله. l'itinéraire هو لو تراجي، لو تراجي يعني دار واحد التراجي طويل. في بحال كتقول فين يا ودنك شحال، ها هي داز مشي بلاصه ولا عاود رجع البلاصه اللي بعيده هي اللي عزلها. هنا elle est défendue de doubler en troisième position. défendue باش نعوضوها الفوق elle est interdit. كتلقى في شي بلايص شي اماكن عمومي كيقول لك elle est défendue de fumer، انه ممنوع انك تكمي، ولا interdit de fumer، ممنوع الدوبل تروازيام بوزيسيون. اللي موراها الجمله الاخيره في هذا التمرين قال لك il est nécessaire de porter، انه ضروري انك دير الكاسك ملي كتسوق الموتور، عشان نقولوا indispensable. واضح؟ indispensable هو ضروري ايضا، يعني نفس المعنى كيأديوه بجوج. ندوزو جو كونسوليد ميزاكي، ادعم مكتسباتي. والسؤال الثالث complète avec des mots dérivés de ce entre parenthèses. اتمم باستعمال كلمات مشتقه. dérivée هي مشتقه de ce entre parenthèses، من هادو اللي بين قوسين. نكملوا بكلمات اللي مشتقه من هادو وكيأدي واحد المعنى. هنا les piétons traversent de manière lente، بشكل بطيء، لا شوسي يعني الطريق. شنو نقولوا؟ il traverse lentement. ها هو un mot dérivé مشتق من long. lentement. واضحة؟ لا شوسي. le gendarme applique le règle شنو ندير المشتق منها؟ شنو كيطبق القانون؟ شنو كتسميوه؟ لو ريغلومون. الدركي يطبق القانون ولا القواعد. لو ريغلومون القانون. هنا سي ان بانو، هذا بلاكا دانتر كوا دو ستاسيوني، دانترديكسيون ديال المنع ديال ستاسيونمون، بلاكا ديال المنع ديال الوقوف، انترديكسيون.
هي مشتقة من لو فيرب انتردير يعني منع. هاد البلاكة ديال المنع ديال التوقف. لا فراز دي كتقول لك attention انتباه. on dit que Prudence est mère de. attention انتبه. نقول أن الحذر est mère. الحذر هو أم de sûreté ديال السلامة. الحذر هو قبل السلامة يعني هو اللي منه كتجي السلامة لا sûreté. الأمان والسلامة لا sûreté. واضح؟ ندوزو للتمرين رقم 4. شوف شنو مطلوب منا. كلاس لي مو سويفون. رتب هاد الكلمات التالية. باغ كوبل بالأزواج دو سينونيم. أزواج المترادفات يعني كل جوج مرادفات حطهم مع بعضياتهم. جوج كلمات اللي كيعنيو نفس المعنى حط وحده هنا وحده هنا وحده هنا وحده هنا وحده هنا وحده هنا اخيرا وحده هنا ووحده هنا. نحطو كل وحده ونشوفو شنو كيناسبها. نفسروهم بعدا كاملين. بانو هي البلاكه. اوتوريزي سماحه. فييكول عربه. فييكول عربه ما كنقصدوش بها الطوموبيل كنقصدو بها الطوموبيل كار طوبيس فهمت. موتور اي حاجه اللي موتور ديال 3 دروائر اي حاجه اللي كتمشى عربه. فيتاس سرعه. بيرميتر السماح يعني تسمح لشي واحد انه يدير شي حاجه. اونجان هما دوك الاليات. انا غنشرحوا الاليات ديال دوك التراكسات دوك الاليات ديال يعني لي ماشين الكبار. بونكارت يعني هي بلاكه. رابيديتي السرعه. نحطو بانو. بانو بانو هو البلاكه اللي عنده نفس المعنى هو بونكارت ثاني بلاكه ولا لافته ولا شنو سميها كيما بغيتي. موراها اوتوريزي هي سماحه. اوتوريزي شنو الحاجه اللي بيرميتر هي هنا بيرميتر سماحه. تابعها شنو فييكول. فييكول هي داك العربات يعني ديال النقل ولا ديال كيركبوا فيهم الناس طاكسي طوموبيل طوبيس كار. فييكول عربه. هنا اللي كتشبه لها هنا هي اونجان. اونجان ماشي عربه كيركبوش فيه الناس. اونجان هما دوك الاليات الكبار ديال الخدمه. اما دوك بوكلان اما ديك اللي كتحفر الارض اما ديك اللي كتقاد الارض اما الماكينات الحصاد كيتسمى ان اونجان. دوك اللي كيهزوا السلعه في المعامل كيتسموا دي زونجان يعني دوك الاليات كاملين كيتسميو دي زونجان. نشوفوا الاخر شنو عندنا. فييكول شنو تبعها فيتاس نفس المعنى عندها مع رابيديتي السرعه. جوج عندهم نفس المعنى يعني سو سون دي سينونيم مرادفات. بالعكس ديالهم هما لي زونطونيم هما الاضداد. يبقى هنا عندنا لا غري دوتو ايفالياسيون. حنا كملنا دوك الكلمات كاملين. عندنا شحال عندنا 8 2 4 6 8 هما هادو 2 4 6 8. لا غري دوتو ايفالياسيون كلشي غنديرو له وي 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 وي. هنا كيقولك واش درتي هاد التمارين صافي. جي كومبليتي شاك مو افيك بريفيكس سيفيكس. هذا التمرين الاول. ايكري لي فراز اون رومبلاسون لي مو باغ لور سينونيم. عوضنا الكلمات بالمرادف ديالهم. هنا كتب دوك الكلمات اللي مشتقه من الكلمه الاصليه اللي كانت اونتر بارونتيز. هنا جي كلاسي لي مو باغ كوبل دو سينونيم يعني رتبت دوك الكلمات جمعتهم مع المرادف ديالهم وحطيناهم. هذا التمرين الاخر اللي درنا. هذه صفحه 162 كملناها. الى اللقاء.